Bonjour les enfants, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا la page 108 متفقين. Donc exercice 1, je complète les mots avec il ou la ian. Donc مثلا هنا une chenille اللي هي دودة اللي كتحول après ليرقة. Une chenille. Un papillon اللي هي فراشة. دونك تكتب اي دو زيل او ان. ان وازيان متفقين. دونك هاد الكلمات الا لاحظتوا معايا راه ديجا شفناهم في فين فوالا. دونك شفنا بابيون هنايا، شفنا وازيون هنايا، سي كلير. دونك لا بلوبار ديال هادو شفناهم. وازيون. اون aiguille. aiguille اللي هي ابره. اي دو زيل او. C'est clair. Donc, question 2. Je complète les phrases avec أتمم الجمل مع ب. إما papillon اللي هي فراشة، village اللي هي القرية، musicien اللي هو الموسيقي. Donc, le pompier rejoint donc le pompier pardon اللي هو رجل هذا الإطفاء متفقين. rejoint يعني كيرجع son village le soir، كيرجع الفيلاج ديالو في المساء. le soir هي المساء. le met son violon dans un panier. حط لو فيولون ديالو اللي هي آلة موسيقية في لو باني ديالو، يعني في السلة ديالو. شكون هو؟ واش البابيون؟ نو، البابيون ما عندوش، ماشي كيغني. اذا سي لو ميوزيسيان الموسيقي. musicien. La petite fille الفتاة الصغيرة attrape تمسك un joli شنو شدات un joli papillon فراشة جميلة. متفقين؟ دونك 3 je mets en ordre. دونك هنا يطلبوا مني هادو نكتبهم en ordre pour construire une phrase، باش نكون شنو جملة. من بعد خاصني نكتب هاد الجملة هنايا. متفقين؟ دونك un vieux شي حاجة vieux هي قديمة. le mécanicien اللي هو الميكانيكي. chien اللي هو كلب. و a اللي هو le verbe avoir. اذا دائما كنبدا بلو سوجي. لو سوجي هو الفاعل. شكون هو الفاعل هنايا؟ هو لو ميكانيسيان. مال هاد لو ميكانيسيان مالو؟ دونك تاني حاجه كتكون من ورا لو سوجي هي لو فيرب. اذا لو ميكانيسيان تبعها لو فيرب اللي هو ا، يعني يملك. شنو عنده؟ ان فيو شيان. ديجا شيان حداه هنا نقطه، سيتادير هادي اخر كلمه غتكون في هاد الجمله. شنو عنده؟ ان فيو شيان. عنده واحد الكلب كي داير شارف وكبير. متفقين؟ دونك من كنسالي لها فخاز ديالي كندير نقطه. ان جولي جميل devient اصبح. لا شونيل هي دودة القز. بابيون فراشة. دونك دودة القز تتحول فراشة زوينة. اذا لا شونيل مالها devient تصبح un joli papillon تصبح فراشة جميلة. donc la chenille متفقين devient un joli papillon. متفقين؟ دونك جو باس للديكتي. جو مونطرين. عندي هنايا هاد لي مو خاصني نكتبهم باش ندرب على طريقه الكتابه ديال كل وحده. ابري خاص هاد الكلمات تحفظوهم كيفاش كيتكتبوا. دونك فامي اللي هي عائله. دون اللي هي في. ابيت تسكن. فيلاج مدينه. قريه. او ميليو وسط. لا فالي. متفقين؟ دونك لا فالي هي نوع من
فحال الواد ولكن هي ماشي واد. دونك المهم فحال الواد، لا فالي هي الواد، متفقين ولا الوادي. دونك غادي نحاولوا نكتبوا هاد لي مو دابا هنا. دونك فامي دون habite تسكن village au milieu la vallée. دابا مرتبين على شكل جملة مفيدة. دونك ما فامي عائلتي habite تسكن dans un village في قرية au milieu de la vallée وسط الوادي. متفقين؟ دونك ما فامي habite تسكن dans في un village au milieu de la vallée. متفقين؟ دونك فوالا شفنا هاد لا برودكسيون ليكزارسيس اكري. ان شاء الله في فيديو جايه غادي نشوفوا لا باج 109 اللي كاينه ديال لا برودكسيون اكري. دونك الا عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش تخليوا لي لايك، تقولوا لي كيف جاتكم لا فيديو. نشوفكم دون اون نوفيل فيديو ان شاء الله. ا بيانتو.